عليكم ومرحبا بكم في قناتي بيتي فلوج. الى اول مره كتزوروا القناه ضغطوا على المربع الاحمر للاشتراك مع تفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. اليوم غادي نقدم لكم طريقه تحضير ساندويتش بالدجاج سهل التحضير. كنقدروا نحتاجوه في خريجات اولا الكوتي الاطفال ديالنا اللي يديو معاهم الوليدات ديالنا للمدرسه. سهل التحضير وما كيحتاج نسخنوه، مع سلطه خفيفه هي. طريقه جد سهله سهل التحضير. ندوزو المقادير والتحضير في نفس الوقت. عندي هنايا صدر الدجاج على حساب الكميه اولا على حساب شحال من ساندويتش غادي نستعملو نتوما. عندي هنايا الصدر ديال الدجاج اللي كنقطعو طروفات طوال كما كتلاحظوا معايا، وكنحتاجوا الخس، مطيشه، كيتشوب، الزيتون مقطع. كنبداو على بركه الله. انا هنايا كان طريقه مع المقادير في آن واحد. كناخذوا الدجاج اللي ديجا قطعته، كنوضعوه في اناء وكنضيف عليه العطريه ديالي. كناخذ تقريبا نصف معلقه ديال التحميره بابريكا، وكنضيف نص معلقه صغيره ديال الكمون، ونص معلقه صغيره مع امراش، تقريبا راس معلقه ديال الابزار فلفل حار. واخيرا كنضيف نص معلقه صغيره ديال السكينجبير والقليل من الخل الابيض والقليل من الملح، دائما الملح حسب الذوق. وخلط الخليط ديال الدجاج جيدا باش تدخل فيه العطريه. بالنسبه اللي بغى يضيف القليل من المطعد اولا القليل من صلصه الصوجا اختياري. انا هنايا ما بغيتش نضيفهم. كيجي مذاق رائع بصلصه الصوجا. في هذه الاثناء غادي نوضع مقلاة فيها القليل من الزيت باش نقلي فيها صدر الدجاج ديالي. كناخذ مقلاة كنضيف فيها قليل من الزيت نباتيه اولا الزبده، وكنخليوها تسخن وكنضيفو عليها الخليط ديال الدجاج في عافيه مهيله. كنضيف خليط ديال الدجاج المتبقي وكنخليوه في عافيه مهيله، وكندوز باش نعطر لي باط ديالي اللي ديجا كنت سلقتهم هما والبطاطا. بالنسبه للدجاج كما قلت لكم، اللي بغى يضيف القليل من الخردل اولا المطعد اولا صلصه الصوجا اولا ياغورت مسوس اختياري. كناخذ لي باط اللي ديجا كنت سلقاها وكندير ليها القليل من الخل الابيض والقليل من الزيت نباتيه والقليل من الملح والفلفل الحار الابزار، وكنضيف ايضا قليل من المعدونس اللي كنكون مقطعه رقيق، وكنخلطهم وكنخليها جانبا، وكندوز نعطر البطاطا ديالي حتى هي اللي ديجا كنت سلقاها.
كنخلطهم جيدا وكنخليهم جانبا في الثلاجه. وفحال هكذا لي بات بطاطا اولا خيزو مشرمل كنحضروهم وكنشرملوهم وكنسدو عليهم في بواطات وكنخليهم في الثلاجه. ما كيطرى ليهم حتى شي حاجه. فين ما كنلقاوهم واجدين كيجيونا ساهلين. كما كتلاحظوا دابا بطاطا ضفت ليها القليل ايضا من الخل الابيض، قليل من الابزار، قليل من الزيت، والقليل من الملح، وقليل من المعدنوس مقطع رقيق. وكنخلطها حتى هي وكنخليها جانبا. ديجا انا هنايا سلقت الرز خليته جانبا. كنضيف ايضا القليل من الكمون وكنخلطها وكنخليها حتى هي جانبا. في هذا الاثناء الدجاج ديالي يكون تقلى ليا. وكندوزو نحضروا الساندويتش اللي كنحتاج الساندويتش الخبز ديال الساندويتش بحال هكذا اولا على حسب الرغبه. كنقطع الكمير ديالي وكنضيف ليه الكيتشوب بالنسبه اللي بغى يستعمل الحار. بالنسبه اللي كياكل الحار، انا هنايا فقط الوليدات الصغار كنستعملوا لهم القليل من صلصه الكيتشوب. وكنفرشوا الخس اللي كنكون ديجا غسلاه ومنشفاه. وطريفات ديال الدجاج ديالي مع القليل من الزيتون المقطع طريفات صغار. ساندويتش سهل التحضير يعني كل شيء متوفر عندنا في البيت. كيجي سهل وكل مذاق كيجي رائع. نستعملوا الوليدات ديالنا نديوهم معاهم الكود ديال المدرسه ديالهم. والقليل من الطماطم اللي كنكون قطعتها رقيقه. وكنعاود نكرر نفس العمليه. كناخذ الساندويتش ديالي كنقطعو وكنضيف بالنسبه اللي كياكل الحار كنضيف القليل من الحار. والقليل من صلصه الكيتشوب. وكنضيف الخس هو الاول كنفرشوه في الخبز ديالنا. وكنضيف قطع الدجاج والطماطم اللي مقطعه شرائح رقيقه جدا، والزيتون مقطع طريفات صغار. الساندويتش ديالي من بعد ما وجد كنقدموه مع الرز ومع لي بات اللي عطرت ومع الخس والطماطم والبطاطا. كيجي على هذا الشكل هذا. كتجي وجبه عشاء خفيفه جدا. اولا بالنسبه للخرجات كنلويهم في البلاستيك الغذائي اولا غوتي نديروه يديوهم معهم الوليدات الصغار للمدرسه. كما كتلاحظوا كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون خفيفه عليكم وتنال الاعجاب ديالكم. بالنسبه لي اول مره غادي يزور القناه يضغط على المربع الاحمر للاشتراك مع تفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. وان شاء الله نتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله.